الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. اللهم صل على وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. ما شاء الله، حياك الله. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. بارك الله. وقل جاء
سبحان الله ما شاء الله. إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. الله. ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله زد زد يا الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الله ما شاء الله ما شاء الله. إياكم يا الله. ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللهم زد فزد إياك. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه. وإذا مسه الشر كان يئوسا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. الله ما شاء الله ما شاء الله. قل كل يعمل على شاكلته
فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. قل هو الله أحد الله الصمد. الله ما شاء الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. لا إله إلا الله. الله ما شاء الله. لا حياك الله. ما شاء الله. بارك الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد ما شاء الله. الله الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله